السلام عليكم المشاهدين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم على قناتي لمسات ام نوال. اليوم او وصفه اليوم غنديروا كيك للضيوف، تيجي رائع وزوين وبكريمه رائعه والنكهات ديال القهوه. نخليكم مع طريقه تحضير المقادير. بالنسبه للكريمه كنحتاج 2 كيسان ديال الحليب، قهوه سريعه الذوبان، 2 معالق ديال الكاكاو مر، 3 معالق ديال السنيده، و2 معالق ديال المايزينا او النشا، وفي الاخير ملعقه ديال الزبده اللي كتعطينا داك المزيج كريمي. صافي كندير الحليب والنشا والقهوه السنيده والكاكاو مر، كنخلطهم مزيان وكنديرهم فوق البوطه. كنبقى نخلط حتى كيولي مزيج كريمه او كيولي مزيج ثقيل. صافي من بعد ملي كنحيدهم من فوق البوطه هذا كندير عليه ديك الزبده، كنبقى نخلط. صافي هنا بعد ما تقالش الكريمه ديالنا كنحيدهم فوق النار، كنزيد عليها معلقه ديال الزبده، كنبقى نخلط حتى كتذوب ديك الزبده باش تبقى الزبده كتخلي المزيج كريمي. كنديرو في شي اناء هكاك ولا زلافه، وكندير بابي سيلوفان او بلاستيكه باش ما تكونش القشره من الفوق ديال الكريمه، وبلاستيكه ضروري تقص السطح ديال الكريمه، ضروري هاد العمليه تقيس السطح ديال الكريمه. صافي وكندخلو للثلاجه نخليوه تبرد وندوزو نديرو الكيك ديالنا. بالنسبه للكيك كنحتاج 3 البيضات درجه حراره المطبخ. هنا عندي كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، وعندي كذلك الدقيق حسب الخليط. انا محتاجش هذوك كاملين، محتاجش حتى زلافه كامله. وعندي كذلك دانون بنكهه الفاني، عندي 2 معالق ديال الخل و2 معالق ديال الكاكاو مر، ومعلقه كبيره. بالنسبه لانايا كندير معلقه كبيره في الخل في الكاكاو كذلك، ومعلقه كبيره ديال قهوه سريع الذوبان. بالنسبه للمكسرات اللي غنزين بهم من فوق، انا عندي الشوكولات مقطعه، عندي الزبيب مجفف او العنب المجفف، وعندي كذلك الكاوكاو ايفيلي. اش تواجد عندك في الدار، اللي عندك متواجد في الدار في المكسرات تقدري تستعمليه. صافي انا كنخلط البيض والسنيده، كنخلطهم مزيان وكنزيد عليهم الزيت وما تبقى من المقادير. وبالنسبه كاع ما ذكرت لكم الخمارات، تحتاجي 2 خمارات. كنخلطهم مع الدقيق، نخلطها مع الدقيق. صافي كما قلت لكم كنخلط المقادير كلهم في الخلاط الكهربائي. كنخلي غير الدقيق والخمارات حتى كنخلط هاد المكونات في الخلاط الكهربائي. هذا كنخلط دقيق وخمار.
صافي هنا بعد ما خلطت المكونات كامله بقى لي غير الدقيق والخميره، غادي نخلطهم حتى الاخر بالضرب اليدوي. بالنسبه للدقيق احتاجيت 8 المعالق، خاص الخليط يكون شويه ثقيل باش المكسرات ما يطيحوش ليا لتحت، طلع العجين زعما الفوق والمكسرات يبقاو لتحت. صافي هنا بعد ما درت الخليط ديالي فوق الاناء اللي دهناه بالزبده ورشه بالدقيق، كنسرحو بالتساوي، وكندير فوق المكسرات على هذا الشكل، كندير الجوانب كاملين كما تشوفوا، وندخلوه للفرن بدرجه الحراره 150 درجه متوسطه، كنكونوا شاعلين عليه لتحت. ملي كطيب كنشعلو عليه من الفوق غير شويه كيتحمر شويه. هنا بعد ما طابت الكيكه ديالنا كنخليوها كتبرد شويه، وكنفك واحد شويه بالموس، ومن بعد كندير الخيط على هذا الشكل باش تكون سهل في التقطاع وتكون جايه بالتساوي. كنقطع غير بشويه وكنحيد ديك الطبقه الفوقانيه. كنخرجوا الكريمه ديالنا من الثلاجه كتكون عاقده بحال الفلون، وكنخلطوها مزيان بشي ضراب كما شفتوا هكا كتجي عاقده. كنخلطها مزيان باش تولي بحال الكريمه، كندهن بها داك السطح، كنحط ديك الكيكه الفوقانيه كنحطها وكتكون جاهزه للتقديم. وبالصحه والراحه، نتمنى يعجبكم الفيديو وجربوها، راه غادي تعجبكم بزاف. كتجي بنكهه القهوه، كتجي لذيذه بزاف، كتجي الكريمه ديالها كذلك بنينه ولذيذه. والى اللقاء الى فيديو اخر، وما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وتشاركوا القناه مع الاصدقاء ديالكم والاهل ديالكم.